السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله تكونوا بخير وبصحة وعافية يا رب العالمين. كذلك المشاريع، نبقى دائما في مشاريع العيد. عندنا هنايا surtête تاع حديد، هذه 17 mille، ونحتاجو كذلك هذو الشوشويات، paquet دير 5000، يعني 5000، ومرات 6000. يعني هنا نحتاجو، تبغوا ديروها ملونة ولا ديرو كيما هكا الأبيض ولا ال rose، ولا ديروا من نفس اللون ولا من لونين متقاربين، يعني كيما تبغوا. انا كانت عندي paquet فيها كاع الالوان، درت لكم هاد هكا تاخذوا بدون مشروع سهل مربح للعيد، بدون لا آلة خياطة لا pistolet لا والو. هكا ندخلو الحبة تاع ال chouchou هذاك، ندخلوه في ال serre-tête هكا بهذا الشكل هكا، وندخلو في هذيك الدائرة ونسحبو، نركبو قاع هكا الشوشويات كامل بنفس الشكل، وتناسقوا يعني الالوان كما تختاروا نتوما وكما يعجبكم. هكا بهذا الشكل نواصل، يعني حتى ديروا على حسب العدد اللي تبغوه نتوما. تبغوا يعني منا ومنا تغطوها بالحاشية، تبغوا يعني انا درت لكم الفكرة وان شاء الله تعجبكم. واللي دخل جديد ما ينسانيش بال like والاشتراك في القناة باش تكبروا وزيد نعطيكم افكار وحاجات تحتاجوها يعني في المشاريع. وتركبهم هكا بهذه الطريقة السهلة البسيطة. نجيب لكم انا حاجات سهلين، يعني تقدو حتى اللي ما عندهاش يعني تقدر تخدمهم. هكا ونركبهم في ال serre-tête، واللون تاع ال serre-tête يعني كيما تبغوا، تبغوا في ال doré يعني ما يهمش في هاد، تبغوا تاع بلاستيك ولا تاع الحديد، ولا تبغوا هنايا عند الودنين كذلك تغلفوهم. انا مبغيتش نسرع لكم في الفيديو باش تشوفوا الطريقه كيفاش ركبتها. يعني هاد الطريقه دايره ضجه يعني في المواقع، يعني بدون آلة تحصلي على شكل تاع ضفيرة، شكل شباب، تنسجيه غير هكا بيديك. ومن بعد نجو هنايا نستخدمو غير الأصابع، استخدم زوج أصابع، يعني فكرة سهلة بدون آلة خياطة ولا pistolet، سهلة جدا وبسيطة. هكا بصباعك تجيبي هادو الأصابع في زوج، كي شغل راكي تخدمي بالكروشي برك بالأصابع تاوعك، يعني سهلة وممتعة في العمل وبالخفت تكمليها. اللي تخدم مشاريع تقدر تخدم 10 يعني في 5 دقائق ولا 10 دقائق، ولا على حسب الخفة تاع الشخص. شوفوا الشكل تاعها كيجي شباب، تجي ضفيرة بلا ما تضفري ولا ما تعيي روحك. هكا وانا دايرت لكم عدة فيديوهات تاع ال serre-tête، يعني اللي بغات تشوف تدخل القناة وتشوف. هذه هي هكذا، والأخيرة تجبدوها هكذا وتدخلوها في الجهة هذيك تاع ال serre-tête هكذا، ما تخيطوا ما والو. اللي تبغي يعني تثبتها pistolet ولا من تحت تثبتها، ولا بغات تخليها هكا يعني ما تطيرش. هذا هو الشكل تاع ال sur-tête. ان شاء الله تعجبكم وتنال رضاكم. هذا هو شكلها النهائي. وكذلك يعني أضفت معها فكرة هنا، يعني عاودت وريتكم طريقة ممكن اللي ما فهمتش ولا زدت وضحت لكم شوية، حليتها ومن بعد عاودت. هذا هو شكلها النهائي. ان شاء الله تعجبكم وتنال رضاكم. مشروع سهل وبسيط وممتع في نفس الوقت. كذلك راح نخدم لكم ال chouchou، اللي عندها chouchou يات بزاف كذلك يجي شباب. تاخذي هكا ال chouchou هذا وتدوري عليه كذلك ال chouchou يات الاخرين. انا هذاك ما اللي كان متبقي عندي. هكا بهذا الشكل، وتناسقوا الالوان كما يعجبكم. تبغوا تعمروها كاع ولا تختاروا chouchou كبير وديروا هذو ال chouchou يات من هذاك النوع الصغير كاع، ثاني تجيكم شابه. وان شاء الله تعجبكم العمل تاع اليوم. هاد ال sur-tête مرافقه معها ال chouchou تاعها. هكا بهذا الشكل. وهكا تخدموا كيما نعت لكم، هكا كي شغل راكي ديري في الكروشي هكا. ومن بعد هنايا في الاخير راح نخيطها. يعني هنايا في ال chouchou هذا، وكان جاو chouchou يات هذوك النوعيه الصغيره بزاف يجي شباب خير وخير. ان شاء الله تعجبكم هذه الفكره وتنال رضاكم. مع السلامه، الى فيديو اخر.